السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. فيديو جديد، بغيت نعرفكم على les produits تاعنا شوغان. كاين بزاف بنات يتسائلوا على الثمن، لانه الثمن تاعه مغري بزاف. كما نقولوا حنا الثمن جد جد مناسب لكل وحده، تقدر تشري بالقرعة الكبيرة تاع 100 مليلتر كيما هذه. donc شريت حنا هنا، عندنا هنايا le parfum تاع 100 مليلتر اللي يدير 30 اورو، عندنا gel douche تاعه، عندنا la crème pour le corps. donc هذا l'ensemble، هادو ثلاثة 50 euros. Imaginez تيا gel douche فيه 250 مليلتر، ولا la crème pour le corps 150 مليلتر، والقرعه كبيرة تاع 100 مليلتر. هادو 50 اورو، يعني ما تلقايهمش ailleurs في اي بلاصه، ما تلقايهمش بهذا الثمن. وهي نفس البارفان. كيما هنا جبت لكم القرع، يعني اللي هما كيما تقولوا نتوما d'origine تاع Sephora ولا Nocibé، كيما هذا ال Opium. هيا لا هذه كاع تعرفوها، انا هذه راهي عندي من العام اللي فات، sinon كنت ما نشريهاش parce que غالية. هذه تاني هذه تاع هذه اللي ما نعرفش اسمها، يجيني شوية صعيب. المهم هذا راكم كاع تعرفوها، راه كاينه في Sephora. هذه تاني من العام اللي فات، كما كنتم تشوفوا باقي لي فيها جغمه لتحت. يعني كان ماشي كنت شريت هادو من العام اللي فات، ما كنتش ما نشريهمش صراحة، لانهم غاليين بالبزاف. كما تعرفوا دروك كلشي راهو غالي، الواحد يشري حاجة moins chère وكبيره. كما نقولوا هذه تاع 100 مليلتر 30 اورو، انا هذه شريتها je crois قريب 70 اورو، مش عارفه كان solde. Donc هنايا vraiment غادي تربحوا ربح كبير في جيوباتكم. هنا عندنا les produits اللي هما بلا marque تاعهم، كيما نقولوا حنا تاع Sephora و Nocibé، كيما هاد la crème pour le corps Paco Rabanne les 10 مليون، هذه كاع تعرفوها. حنا عندنا كيما هكا، شوفوا ال packaging تاعها يتبدل. كيما كنتم تشوفوا هذا le tube، حنا عندنا في الشركة تاعنا تاع شوغان يتبدل، يولي كيما هاك، يعني ما يكتبولكش الاسم تاعها، يكتبوا لك la référence من الاول. حنايا نتعاملوا بهاد le code، la 119 هي Jean Paul Gaultier تاع هادي. يعني كل بارفان عندنا عنده le gel douche تاعه وعنده pardon la crème pour le corps، وكاين اللي ما فيهمش، la plupart، بصح الاكثرية فيهم ال gel douche وال parfum pour le corps، pardon la crème pour le corps. Donc هذه هي يعني الماركة تاع اللي نعرفوها Nocibé Sephora et tout، يكتبوا يعني la marque تاعهم، بصح حنايا عندنا la marque شوغان، mais c'est le même produit اللي هنايا، راكم فاهمين، يعني نفس الكريمة الريحة تاعها. كيما هذه تاني Paco Rabanne في هذه تاع ال XS، كيما عندنا تاني في ال C، هذا ال C هذا هو البارفان تاعها. Voilà عندنا حنا كيفاه شايله la bouteille، يعني تتبدل la bouteille عندنا كيما هكا. هيا لا هنا راهي محلولة، نوري لكم la bouteille تاع ال C par exemple. هيا لا تلقاو la bouteille تاع ال C كيما هاك، تاع Dior J'adore كيما هاك، تاع Jean Paul Gaultier كيما هاك، Scandal ولا اي ماركة يعني عندنا اللي بالكود. قلت لكم تعاملوا حنا بالكود. كيما هذه لداخل راهي دايرة كيما هاك، يعني عندنا غير la bouteille qui change. هما نكتبوش فيها، ما يكتبولناش يعني النوع تاع البارفان، يكتبوا لنا الكود. حنا نتعاملوا بال code، mais ال parfum اللي لداخل نفسه كيما هذا. يعني ال C عندي هذه ال C وهذه كيف كيف، نفس ال produit اللي لداخل. حنايا شي يهمنا في القرعه؟ القرعة ما تهمناش حنا، المهم البارفان نفسه d'origine concentré، وكما قال لك ماشي حاجة تاع trafic. كيما هذه تاني، voilà هذه les 10 مليون تاني عندنا كيفها، بصح ماشي قرعه كيما هكا. كون فاهمين، حنايا الحاجة اللي تبدل وهي la bouteille، parce que la bouteille كيما تعرفوا ça coûte في Sephora و Nocibé. ما شتيش كي تكمل لك تقول لك جيبيها لنا ونديروا لك moins 15% ولا مانيش عارفه moins 20%، parce que la bouteille هي اللي غالية، خاطر علاه هي اللي رافده الماركه. Donc la bouteille هي اللي غالية. حنا عندنا la bouteille نفسها، وال يعني ال liquide اللي فيها، البارفان اللي فيها تاني نفسه كيما هادو. يعني جبت لكم هادو تاع la marque اللي باينين. ال C كاين هذيك les 10 مليون، كاين تاني Boss. Boss هنا par contre مكتوبة هنايا في ال doré، راكم تشوفوا فيها، هيا la Boss، تشوفوا تكون مزوميه. المهم راكم تشوفوا فيها، هيا لهنا هادي Boss تاني ريحتها خفيفة تاني كي ريحه الورد. وحنا عندنا donc هادو كيما كاين في هادو عندنا في هادو. كاين قرعه تاع 35 مليلتر، هادي تنجمي ترفديها في ساكك، تنجمي تشريها لبنتك. ولا كاين تاني عندنا كيما هادو، هادو تاع 50 مليلتر، كيما هادي Baccarat Rouge اللي راهي tendance، هادي راهي demandée بزاف بزاف بزاف، ناس يبغوها Baccarat Rouge. كيما تعرفوا راهي غالية. راهي دير 340 اورو، حنا نبيعوها 52 اورو، 50 مليلتر ماشي 100. هذه تاع 100 مليلتر، هذه فيها تاع 43 اورو، فيها تاع 30 euros، ça dépend. Voilà، عندنا تاني هنايا الماكياج. Pour l'instant راني شاريه غير هادو. شريت هذه la poudre compacte porcelaine، وشريت تاني هذه، دوك نحلها لكم. هذه اللي نفيكسو بها الماكياج، كي ديري fond de teint liquide ديري فوقها هذه. شوفوا، جاية هذه شوية في ال marron، شوية تبري، وهذه في البورسلان، يعني la couleur تاعها تجي كيما هكا، تجي شوية mat، يعني تنشف لك باش وجهك ما يوليش يبري كي ديري le fond de teint. وعندي تاني هذا l'anti-cernes تاني من شوغان. Voilà، donc هادو هما les produits تاعنا الشيرات. وعندي هاد la trousse اللي شريتها، وراني وين ما نشري حاجة من تاع شوغان نحط هنايا les produits تاعهم باش ما يتخلطوليش مع المكياج الاخر. Donc هذه المعلومة برك اللي بغيت نوصلها لكم الشيرات. بزاف منكم اللي ما فهموش القضية كيفاش. كما قلت لكم، c'est moins cher، c'est le même produit et moins cher. على خاطرش علاه؟ على خاطرش la bouteille qui change. وعند الرجالة عندنا هاد في la bouteille noire، تاع الرجال يجوا في ال noir وتاع النساء يجوا في ال blanc. Voilà، تاع النساء يجوا في ال blanc. هذه mixte، هذه Baccarat rouge mixte، راجل ومراة. عندنا تاني هذا اللي نشكره بزاف بزاف، خاطر ندير منه هذا اللي طري الشفايف. قبل ما ديري ال rouge à lèvres تاعك ديري هذا، جاي شفاف transparent كيما ال baume à lèvres، يطري لك شواربك. فيه vitamine، je crois vitamine D ولا مش عارفه، vitamine E، pardon، فيه vitamine E وفيه l'aloe vera. هذا تاني راهو مليح بالبزاف، قبل ما ديري ال rouge à lèvres تاعك ديري هو الاول، ترطيب الشفايف. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الشيرات، يعني نفس ال produit. شتا نتوما تشروه غالي من هذه الجهة وحنايا نبيعوه هنا بسومه جد معقوله. نفس ال produit، ما يديكم حتى شك، يعني ال composition تاع البارفان هذا نفسه اللي تلقاوه في هنايا، sauf la bouteille qui change، يعني برك القرعة اللي تتبدل، اما ال produit نفسه، نفس ال produit اللي تلقاوه هنا يتباع غالي، حنا عندنا بسومه معقوله، كما قال لك كاع الناس يقدروا يشروه. ويقام لك un coffret، يعني كيما درك راه جاي الصيف، تبغي دوشي، ديري gel douche تاعه، après ديري la crème pour le corps وديري بارفان، راح تشد فيك 24 heures ولا plus. كاين درك اللي يهودوا للبلاد، يبغوا يشروا la marque العرايس، هم عندهم عرايس par exemple يتزوجوا، دير لها هكا un cadeau شباب، تشري لها un coffret. انا من عندي تشري لها un coffret كيما هكا ب 50 اورو خير من تشريه من هذه الجهة تشريه غالي، راح يقام لها بزاف ويحسن العون. يعني كلشي راه غالي، البي راه غالي، المعيشة راهي غاليه، وكاع الواحد يخمم يدي حاجة شابه. يعني نفس ال produit شوالا سومه جد معقوله. اللي راهم مهودين للبلاد في الصيف، عندهم هكا vacances، يبغوا des cadeaux هكا شابين الناس العزاز عليهم، الا عندهم كاش عروسه راهي تجهز باه يرفدوها في الصيف ولا، ننصحهم يعني يشرو من عندنا، parce que راهو كما قال لك فرصة لا تعوض، حاجة شابه بزاف، ونفس ال produit كما قلت لكم اللي كاين في السيفورا ونوسيبي. ان شاء الله برك تكونوا فهمتوا الشيرات التوضيحات، parce que يجوني بزاف اسئلة ماشي فاهمين. قال لك كيفاش يعني نفس البارفان تاع la marque d'origine و 100 مليلتر، قرعه كبيره، شوفوا ما شاء الله شحال كبيره، قال لك ب 30 اورو، يعني جاتهم رخيصه. شكوا في الثمن تاعها وشكوا في المنتوج اللي راه لداخل. يعني نعطيكم نصيحه، ما عندكم ما تشكوا، نفس ال produit sauf القرعة اللي تبدل. صاير انا متفاهمين؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوا مني دروك. نفس ال produit غير القرعة برك اللي تتبدل. كيما هذه تاني Jean Paul Gaultier، نكملوها بناتي، هي كانت عندهم هنا. هذه نفسها، هذه la 119. Voilà، هذه كان شراها خويا cadeau لماما وجاتها قاطعه بالبزاف، عطاتها لبناتي لعبوا بها حتى كملوها. يلا عندهم بالك في عام ونص، صاي باقي غير واحد الفشفاشه وحده برك كملوها. Jean Paul Gaultier هذه Scandal، هذه كاع تعرفوها تاني، اللي عندها الرجلين طالعين في السما كيما هاك. Voilà، donc هذه هي الشيرات. كان شراها لها غالية بزاف، وماما ما تبغيش الريحة اللي تكون fort بزاف، تبغي ريحه تكون florale، تكون يعني ريحه تاع ورد هكا شابه فاتحه. اما هذه يديروها بزاف كثرة في الشتاء، parce que جاية concentrée و la couleur تاعها même جاية شوية marron، رايحة marron foncé. هذه هي الشيرات، ان شاء الله تكونوا فهمتوا مني هذا الفيديو، وما تنساونيش بال j'aime وال partage. كاش اسئلة ولا واللي بغات تخدم معنا تاني الشيرات مرحبا بكم. كما قلت لكم، خدمة ما شاء الله، خدمة فيها الربح، ما نقولكمش ما فيهاش، صراحة فيها الربح. وانتي وشطارتك، قد ما خدمتي قد ما تبيعي قد ما تطلعي في les points، قد ما تطلعي يعني ديري دراهم في la poche تاعك ديريها، انتي وشطارتك حبيبتي. خدمة حلال. كاين بزاف هنا، كيما هنا في اوروبا كاين متحجبات اللي ما يقبلوهمش. يعني في الوظائف ما يقبلوهمش. تخدمي من دارك خدمة حلاليه، شاده ولادك، au même temps راكي طيبي، راكي تقضي، راكي وقت اللي تقضبي التليفون تاعك ولا الانترنت تخدمي les commandes تاعك، تتعاملي مع الناس وت partager. وهذه هي الشيرات، خدمة حلاليه، وبشويه بشوية ان شاء الله هو كاع الناس رايحين يفهموا هذه الخدمة وكاع غادي ينضموا معنا لهذه الخدمه. الشيرات، نقول لكم ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. ما تنساونيش بال j'aime وال partage. نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في روحكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامه.